الناس كلها تعبانين قوي قوي قوي، وبالذات الستات. بجد يا عيني والله العظيم بيصعبوا عليا. واكتر حاجه بيصعبوا عليا فيها بيبقوا شقيانين وتعبانين من غير ما يعملوا حاجه، بيصحوا من النوم تعبانين مرهقين جدا مش قادرين. انا واحده من الناس كان بيحصل معايا حاجات كتير جدا. الالتهابات العامة بتاعت الجسم يعني. دي يعني بتبقى صعبه قوي، ويعني والله العظيم. طب ما تقولي للناس انت ازاي عرفتي تتخطيها بفضل من الله عز وجل؟ تصدق والله مش هستخسر فيكم المعلومه دي. بجد يا جماعه ده سحر، اقسم بالله العظيم سحر بجد. ربنا يبارك له زوجي، ربنا يصلح له الحال يا رب ويبارك له. هو كان ليه الفضل في الاول والاخر في الموضوع ده. قول لهم بقى انت قلت لي ايه. احنا جبنا كركم، بس جبنا الكركم اللي هو مش مطحون، هو جذور كده بس ناشفه جدا. فعشان تجيبيها وتحطيها في المطحنه بتاعت التوابل هتكسر لك السكينه بتاعت مطحنه التوابل. ايوه. فالمفروض تدقيها في الهون كويس قوي على قد ما تقدري، وتحطيها في المطحنه وتطحنيها. بعد كده بتاخدي مقدار حوالي من 2 جرام ل 3 جرام من الكركم المطحون، وترش عليه رشه ذره فلفل اسود، لان الفلفل الاسود بيعلي امتصاص الكركمين للجسم. ايوه يا جماعه الدكتور قال لنا كده فعلا. وبتطحني اللبان الدكر وتحط عليه برضو نفس المقدار من 2 ل 3. وبرضو بتطحني القرنفل. احنا ليه بنقول لك هاتيهم ما تجيبهمش مطحونين؟ عشان تبقي ضامنه انك بتاخدي حاجه كويسه. تمام. وبرضو نفس الكلام من القرنفل من 2 ل 3 جرام، وتعجنيهم بعد ما تحط رشه الفلفل الاسود. تعجنيهم بزيت زيت صحي زي زيت جوز الهند، هو بيفضل زيت جوز الهند. وتعمليه كده ايه زي البرشام، تعمليه كده كورتين صغيرين تاخديهم يوميا. في طريقه تانية كمان، انك انت ممكن تنقعي. هتنقعيها من بالليل 4 مسامير قرنفل و2 جرام مثلا لبان الذكر، تنقعيهم من بالليل لحد تاني يوم الصبح. وبعد كده تحطي عليهم معلقه الكركمين او الكركم، عشان في ناس كتير ما تعرفش الكركمين. ورشه الفلفل الاسود الصغننه قوي مش كبيره قوي اوفر يعني. وعلى فكره مش هتحرقك في صدرك خالص، ولا هتضايقك، ولا تعمل مشكله في معدتك ولا اي حاجه. اقسم بالله سحر والله. الله يبارك للي عمل الوصفه دي، الله يسعده، الله يجازيه كل خير. بصوا يا جماعه، انا عن نفسي هعمل لكم فيديو بالفيديو اللي انا شفته. وكان زوجي هو بصراحه صاحب الفضل في الموضوع ده، هو اللي شافه الاول واداهوني وقال لي شوفي بتاع الدكتوره والدكتور اللي احنا الاثنين دول اللي انت بعتهم لي. انت بقى اللي كوبايه منك بتقلل التهابات المفاصل وبتقوي المناعه وبتحسن الهضم. ايوه، انا المشروب السحري اللي فيه كل الفوائد دي. طب قول لي بقى انت عباره عن ايه وايه اهم فوائدك؟ انا عباره عن الكركمين، بقلل التهابات المفاصل وبقوي المناعه وكمان بحسن الهضم ومضاد للاكسده. طب هل ينفع نشربها كل يوم ولا لا؟ وهل انت مناسب لكل الناس ولا في بعض الناس ما ينفعش يشربوه؟ طبعا ينفع تشرب مني كوبايه كل يوم، بس انا ممنوع للناس اللي بتاخد ادويه سيوله او عندها قرحه، لازم يستشيروا الطبيب. طيب حلو جدا الكلام ده، ما تعرفنا بقى ازاي نحضرها. هات كوبايه وحط فيها نص معلقه كركم وربع معلقه صغيره فلفل اسود، وضيف عليهم ميه مغليه وعسل نحل للتحليه، وبس كده. شفت الموضوع سهل ازاي؟ وده بقى كان مشروب الكركمين اللي هيغنيك عن 1000 فيتامين. وقولوا لي بقى في الكومنتات عايزين نتكلم عن مين في الفيديوهات الجايه. الكركم لمدة 14 يوم هيعمل ايه في جسمك؟ حاجات هتصدمك. بعد كده كل يوم هتاخد كركم. أول حاجة يا جماعة بيعمل عندي تجديد للخلايا. يعني ايه تجديد للخلايا؟ يعني هيحميني من الشيخوخه، هيقلل عندي معدل الالتهابات. لما يقلل عندي معدل الالتهابات هيقلل عندي السموم جوه الجسم، يقلل عندي السموم، يقلل عندي معدل الالتهابات، يحمي الكبد، الناس اللي عندها كسل في الكبد، الناس اللي عندها دهون في الكبد. ده مش بس كده، ده كمان بيساعد ان هو بيقضي على الاورام والسرطانات عن طريق ان هو بيقلل تدفق الدم للخلايا السرطانيه. مش بس كده، الناس اللي عندها اكتئاب، الناس اللي عندها وسواس. الكركم ده ليه يا جماعه دور في النقلات العصبيه زي السيروتونين، زي الدوبامين، زي الجوبا، الاشياء المسؤوله عن السعاده، اللذه، الانبساط. كمان له دور مهم جدا في الامعاء، له دور مهم جدا ان هو يعتبر من الاشياء اللي بتغذي البكتيريا النافعه، فيحافظ عندك على الامعاء، يحافظ عندك على الجهاز الهضمي، الناس اللي عندها مشاكل في الجهاز الهضمي. كمان يا جماعه من الحاجات السحر زي ما احنا قلنا ان هو بيقلل عندي معدل الالتهابات، فيحميني من الامراض، يحميني من الاورام، يحميني من كل شيء. يا ريت نلتزم عليه. طبعا في بعض الحالات الكركم مش مناسب معاها، دايما نخلي بالنا. انا دكتور محمد حلمي، انا جاي من الغذاء دواء، نزلت لكم كل شيء. ما ننساش نعمل شير للفيديو ده.
هنا سمعنا على الكركم وفوائده، مضاد للالتهابات زي المسكنات بالظبط، بيعالج القولون التقرحي، بيظبط سكر الدم، بيعالج مقاومه الانسولين، بينزل الالتهابات، بيظبط الضغط، بيقلل الكوليسترول والدهون الثلاثيه، كويس جدا لكبار السن لانه بيحافظ على الخلايا وبيمنع الزهايمر وبيزود التركيز، بيحافظ على خلايا المخ، كويس للبشره، كويس للشعر، كويس للجلد، كويس للمفاصل، في الاخر يعتبر علاج لكل الامراض. ولكن بقى خد بالك في مشكله كبيره جدا، الماده الفعاله الاساسيه المسؤوله عن كل ده حاجه اسمها كركمين. الكركمين ده امتصاصه ضعيف جدا في الكركم، وعشان نزود امتصاصه ل 2000% لازم تعمل حاجتين، اولا تضيف رشه فلفل اسود لان فيها ماده اسمها بيبرين بتزود امتصاص الكركمين، وكمان تاخده مع وجبه دهنيه، يعني تحطه مثلا على لبن كامل الدسم لو انت ما عندكش مشكله في الالبان، او ممكن تاخده مع زيت زيتون او تاخده مع سمنه بلدي، المهم انك تاخده مع حاجه دهنيه. خد بالك بقى ما تاخدوش لو عندك مشاكل في سيوله الدم، ولو عندك انيميا لانه بيقلل من امتصاص الحديد، واوعى تاخده مع مكملات الحديد. وخد بالك لو عندك مشاكل في المراره لانه بيزود انقباضات المراره، فهيزود الاعراض جدا وممكن يعمل لك مغص شديد. عندك حصوات في الكلى تاخد بالك ما تستخدموش في توقيت وانت عندك حصوات لحد ما تعالجها. ولو مريض سكر خد بالك بقى لانه هينزل السكر عندك، فلازم يبقى عندك حرص شويه. جرب الكركم واستفاد من كل الفوائد العلاجيه دي، عرفني في الكومنتات. أفضل مضاد طبيعي للالتهابات بجميع أنواعها وأسبابها المختلفة. في حلقة النهاردة هنتعرف مع بعض على أهم 10 فوائد طبية للكركم، وهنعرف كمان الكمية المسموح بيها من الكركم يوميا، ومين الناس الممنوعين من تناول الكركم. أنا محمود جمال، ودي حلقة جديدة من برنامج وقاية. أول وأهم فايدة لتناول الكركم هي علاج التهابات وآلام المفاصل، سواء كانت الالتهابات دي نتيجة هشاشة العظام أو الروماتويد أو حتى خشونة المفاصل، وده بسبب تأثير مادة الكركمين، ودي المادة الفعالة الموجودة في الكركم كمضاد قوي للالتهابات، وكمان لها تأثير مسكن للألم بيساوي تقريبا نفس تأثير المسكنات المعروفة ولكن بدون أي آثار جانبية. تاني فايدة من فوائد الكركم هي علاج التهابات الأعصاب، سواء كانت الالتهابات دي ناتجة عن بعض الأمراض زي مرض السكر أو ارتفاع الكوليسترول في الدم، أو بسبب التقدم في العمر، وده بسبب احتواء الكركم على مواد فعالة بتساعد في إعادة بناء الأعصاب وعلاج أي تلف حصل فيها. ثالث فايدة من فوائد الكركم هي علاج الكبد الدهني وتحسين وظائف الكبد. بيساعد الكركم في التخلص من السموم والدهون المتراكمة في الكبد، وده بيساعد في تحسين وظائف الكبد وعلاج الكبد الدهني، وبالتالي التخلص من الأعراض المرتبطة بالكبد الدهني زي الخمول والتعب المزمن. أما الفايدة الرابعة من فوائد الكركم فهي علاج مشاكل الجهاز الهضمي. بيساعد الكركم في علاج الانتفاخات والغازات والإمساك المزمن وسوء الهضم، وده بسبب دوره في زيادة إفراز العصارة الصفراوية من الكبد المسؤولة عن هضم الدهون وتحسين عملية الهضم. أما الفايدة الخامسة من فوائد الكركم فهي تحسين وظائف الجهاز التنفسي. بيساعد الكركم في تحسين وظائف الرئة وعلاج حمى القش وعلاج حساسية والتهاب الجيوب الأنفية، ومفيد جدا كمان لمرضى الربو لأنه بيقلل من إفراز المخاط، ويعتبر من العلاجات الطبيعية الفعالة لعلاج الكحة وطرد البلغم. والفايدة السادسة من فوائد الكركم هي تقوية الذاكرة والوقاية من الإصابة بالزهايمر. بيساعد الكركم في حماية خلايا المخ من التلف التأكسدي اللي بتسببه الشوارد الحرة بسبب احتوائه على مضادات أكسدة قوية، وبيساعد كمان في تجديد الخلايا العصبية وتحسين النواقل العصبية المسؤولة عن الحالة المزاجية، علشان كده له دور فعال جدا في تحسين الحالة المزاجية وعلاج الاكتئاب. والفايدة السابعة من فوائد الكركم هي علاج ارتفاع الكوليسترول والدهون الثلاثية في الدم، وده بسبب تأثيره في زيادة سيولة الدم وتحسين الدورة الدموية ومنع تكون الجلطات، علشان كده مفيد جدا في الوقاية من أمراض القلب وتصلب الشرايين، وله تأثير فعال جدا في علاج ارتفاع ضغط الدم. والفايدة الثامنة من فوائد الكركم هي تنظيم مستويات السكر في الدم. بيساعد الكركم في زيادة حساسية خلايا الجسم للإنسولين، وده بيساعد في علاج مقاومة الأنسولين اللي تعتبر السبب الرئيسي في الإصابة بمرض السكر من النوع الثاني. أما الفايدة التاسعة فهي نزول الوزن وزيادة معدل حرق الدهون في الجسم. بيساعد الكركم في تحسين عملية التمثيل الغذائي عن طريق زيادة إفراز الهرمون المسؤول عن الإحساس بالشبع وتقليل إفراز الهرمون المسؤول عن الإحساس بالجوع، وده بيساعد في سد الشهية ونزول الوزن وعدم تراكم الدهون في الجسم. والفايدة العاشرة من فوائد الكركم هي نضارة البشرة وتأخير ظهور علامات التقدم في العمر. بيساعد الكركم في تحسين نضارة البشرة، وبيساعد كمان في علاج الالتهابات الجلدية زي الصدفية وحب الشباب، وده بسبب دوره كمضاد قوي للالتهابات ومضاد كمان للأكسدة. والكمية المسموح بتناولها يوميا من الكركم هي من 1 إلى 3 جرام يوميا. وعشان تستفيد بالمواد الفعالة الموجودة في الكركم لازم يتم إضافة رشة من الفلفل الأسود عليه، لأن امتصاص الكركم عن طريق الأمعاء بيكون ضعيف جدا، وإضافة الفلفل الأسود بتزود امتصاصه لأكتر من 200%. وتقدر تستخدم الكركم كمشروب بارد أو مشروب ساخن أو تضيفه على الأكل كبهارات. والممنوعين من تناول الكركم هم الحوامل والمرضى اللي بيستخدموا أدوية بتزود من سيولة الدم زي الأسبرين أو الوارفرين. دمتم دايما بصحة وعافية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
المشروب ده هينسف الالتهابات اللي في جسمك، بينقي الجسم من السموم من اول اسبوع، يعتبر ديتوكس، بينقي الجسم من الالتهابات من السموم، مدعم طبيعي للبشره للمناعه. من الاخر جسمك هيقول لك شكرا. المشروب ده بيتكون من 3 حاجات، 3 حبوب من القرنفل. القرنفل مضاد حيوي طبيعي، بيقتل البكتيريا اللي في الجهاز الهضمي والجهاز التنفسي، بينشط الدوره الدمويه، بيقلل الانتفاخات والغازات، وفي ماده اليوجينول ودي ماده بتكافح الالتهابات. تاني حاجه نص معلقه من الكركم وعليها رشه من الفلفل. كده احنا معانا الكركيومين اللي يعتبر مضاد للشيخوخه، بيقلل الام المفاصل، بيزود انتاج الجلوتاثيون في الجسم. تالت مكون معانا وهو 4 أو 5 حبايات من لبان الذكر اللي هو الفرانكنسنس. ده بقى فيه ماده اسمها البوزويليك اسيد، مضاد التهاب طبيعي، بتمنع تلف الكولاجين، ممتازه للتنفس وللقولون. طريقه التحضير هنجيب نص كوبايه ميه مغليه وننقع فيها 3 حبايات من القرنفل على 5 حبايات من لبان الذكر ونسيبهم على جنب. من بالليل للصبح. الصبح هنجيب نص كوبايه ميه ونغلي معاها نص معلقه من الكركم على رشه فلفل ونقلبهم كويس لحد ما يغلوا، ونضيفهم على المنقوع اللي احنا سايبينه من امبارح. بعد كده هنقلبهم كويس ونصفيهم ونضيف ليهم اي محلي طبيعي زي سكر ستيفيا او عسل نحل عشان تحسن الطعم زي ما تحب، او تضيف عليهم عصره ليمون. المهم ان انت لو داومت على المشروب ده من 7 ايام ل 14 يوم، الهضم عندك هيتحسن، بشرتك هتبقى انقى، المفاصل افضل، المناعه اقوى، الطاقه عندك والنشاط هيبداوا يتحسنوا. عايزاكم تجربوه وتقولوا لي تاثيره معاكم في التعليقات عامل ازاي. وبس كده. الكركم او المشروب الذهبي، كل الدراسات اللي اتعملت عليه بتقول ان هو اقوى مضاد التهابات، لان هو بيمنع عامل التهاب قوي جدا في الجسم هو TNF الفا، مضاد اكسده قوي جدا. عندك اي نوع التهابات في جسمك، التهاب حب شباب، التهابات جيوب انفيه، التهابات في المفاصل، هيساعدك انك تعالجها. بيحمي من الامراض المزمنه، بيظبط عندنا السكر في الدم، وبيحارب مقاومه الانسولين، فبيساعد في تنزيل الوزن. ده غير دوره مهم جدا في التركيز وحمايه المخ من الامراض اللي بتصيب المخ مع التقدم في العمر زي الخرف والزهايمر. ايه افضل طرق نستفيد بيها من الكركم؟ اول طريقه اللي هو التابل العادي او البهار اللي موجود عندنا في البيت اللي هو الكركم، بناخد منه معلقه صغيره مليانه مع كوبايه من اللبن، نحط عليه رشه فلفل وبنحليه زي ما احنا حابين وبنسخنه على النار وبنشربه. او ان احنا ناخد المكملات، والمكملات عندنا بتكون في 3 اشكال، من الاحسن للاسوأ ان احنا ناخد الكركمين السائل، الشكل اللي بعده هو الكركمين البودر، الشكل اللي بعده وهو كبسولات اللي بيبقى مكتوب عليها خلاصه الكركم مش الكركمين، وده بيتاخد بتركيز 500 مره او مرتين يوميا بعد وجبه فيها نسبه عاليه من الدهون. ونكون حريصين ان المكمل اللي احنا بنشتريه يكون مكتوب عليه ان هو فيه نسبه من الببرين، فيه نسبه من الليسيسين، عشان دول بيحسنوا امتصاص الكركم. لقوا كمان ان مكملات الكركم بيبقى ليها تاثير مسكن للالم مساوي لتاثير المسكنات ولكن بدون اثار جانبيه. مكملات الكركم غير مناسبه نهائيا لو حد عنده انيميا، كمان غير مناسبه للناس اللي عندها مشاكل في المراره، وغير مناسبه مع الحمل والرضاعه. بصراحه فرق كبير جدا جدا جدا. هو ملاحظ اكتر مني، هو فعلا ملاحظ. بيقضي على الالتهابات بصفه عامه، ايا كان نوعها في الجسم بيقضي على الالتهابات بصفه عامه. وما شاء الله يعني حتى انت لو بتخسسي هيساعدك في انك تنزلي في الوزن، وبالذات بيخسس يا جماعه والله. بيخسس الحشويه جدا، اللي عامله مشكله لناس كتيره جدا، وعامله للستات بالذات يا جماعه. لازم تبقي مزه وحلوه وجميله كده وكيوته وعسوله عشان ما يتجوزش عليكي او عشان ما يبصش عليكي. هو ده من المستحيلات، بس يعني بنعمل اللي نقدر عليه، بنحاول يا جماعه. يعني احنا بيبصوا حاطين نفسنا اسمها ايه؟ تارجت بنحاول نوصل له، او احنا ممكن ما نوصلوش بس يكفينا شرف المحاوله. يعني عارفين انتوا عندنا عشم في ربنا انه ما بيبصوش لغيرنا. بغض النظر عن اي حاجه، هو فعلا بيقضي على التهابات كتيره جدا في الجسم، التهابات العظم، التهابات الخلايا المناعيه، التهابات مش عايزين نكتر في الكلام، بس اي منطقه في الجسم فيها التهابات بتعاني منها، تعباكي، تشتكي منها، هو فعلا بيقطع. واكتر مكان يا جماعه الالتهاب فيه بيخلينا نقول جايه مسلمين، كعب الرجلين. يا نهار ابيض، مش قادرين ندوس عليه، مش قايمين من النوم تعبانين، قايمين من النوم مش قادرين نحط رجلينا في الارض. كل ده بيروح، كل ده بينزل حاجات كتير، بينزل بلاوي. ده الكركمين حلو. القرنفل بقى، اتفضل. القرنفل يعني هو من زمان هم بيستخدموه كعلاج ومخدر لألم الأسنان، بس هو برضه بيقضي على الالتهابات. ولو اتكلمنا عن مواصفاته العامة أو اللي هو بيعمله في الجسم، هو بيطهر الفم، بيطهر الأمعاء،